الخوت كنت هضرت على هذا الجهاز هذا، وذكرت في الموضوع اللي سبق بانه مختص في القنوات الاسبانية اللي كاينه في القمر ديال الهسباسات. فمجموعه الاشخاص اللي راسلوني كيقول لك شنو هما هاد القنوات ديال الهسباسات، او شنو هما هاد القنوات اللي كيفتحهم هاد ال serveur ديال الفيكام، لان هذا فيه ال serveur ديال الفيكام، وهذا الفيكام مختص فقط بالقنوات، كيفيكسي القنوات ديال الابيريت ديال الاسبانيا. هاد القنوات هادو فيهم مجموعة ديال الترددات، وهما قنوات اسبانية ارضية تبث فضائيا عن طريق القمر ديال الهسباسات اللي قلت لكم. هذا تقدروا تلقاوه في هاد الملف القنوات، تلقاوه في الدرجة 77. كتبرك عليه وكتهبط لتحت وكدير Super Beeland. غادي نعرف هذا كما قلت لكم ال serveur ديالو، فكتبرك على ميني باش تاكتيفي هاد الاخر، كتبرك على ميني وكتجي ال expansion وكتبرك على اربعة ديال الستاوات، كيبان لك لتحت واحد الخانة ديال ال serveur وكتاكتيفي. غير خصك تكون connecté بالانترنت. صافي الخوت، كتبرك على اربعة ديال الستاوات. انا ما نقدرش لان اليوتيوب راكم عارفين شوية قاصحه. صافي، وكيتاكتيفا ال serveur. ما عرفتش واش القران حتى هو واش فيه شي، ما نعرف، الله اعلم. غنكملوا الهضرة على الهسباسات وغادي نكملوا الهضرة على داك القنوات اللي غادي نحطها في التليجرام مختصره. فالقنوات ديال الاسبانية ديال الهسباسات اللي سميتها الارابيتس او الايريبيتس بحال هذا الشكل هذا، هي القنوات الارضية الاسبانية على القمر البرتغالي او القمر الاسباني الهسباسات 30 درجه. هما كيقولوا قمر برتغالي وكاين اللي كيقول قمر اسباني، وانا كنشك بانه قمر مشترك. في تردد ديال القنوات ديال 12 548. ما عرفتش واش نكتبها لكم لان ما محقيش نوريها في التليجرام. عندي انا في التليجرام مسجله، فما عرفتش، ربما غادي ندير ال PC باش نوريكم هاد القنوات، باش حتى اللي باغي يسجلها يسجلها. غنديرها من الاحسن نديرها في PC، فانا غادي نديرها لكم في PC. فغادي نكمل. فانا ربطته بال PC غير باش يبان لكم. فالقنوات ديال الاخر انا درت عليها موضوع مثلا souris، فانا درت عليها موضوع. فالقنوات الارضية الاسبانية على القمر البرتغالي الهسباسات، فهنا الشخص شارح لها واحد الجهاز. فترددات القنوات هي هذه كما كتشوفوا. غادي نذكر القنوات اللي كاينه، فكاين 12 548 vertical 29 600، كاين 12 631 vertical 30000، كاين 12 671 30000، وكاين 11 342 horizontal 30000. الصيغة Dolby Digital، يعني الصوتيات. الا ما كانش عندك جهاز multi-stream وفيه الصيغة ديال Dolby Digital، فراه ما غاديش تكون الصوتيات على هاد القنوات هذا. غتقبط القنوات ولكن ما غاديش يتسمع لك الصوت. ثاني حاجه، الجهاز خصو يكون multi-stream وخصو يكون يدعم هاد الخاصية باش كتبت هاد القنوات هادي ديال القنوات الاسبانية الارضيه. اسبانيا، اللغة اسبانية وانجليزيه. الجودة ديال الصورة HD وكاين SD. عدد القنوات 45 قناه. التردد الاول ها شنو فيه؟ 12 548 فيه Telecinco وفيه ال Cuatro، هادو كاملين SD، وكاين FD ال FDF SD، Definity، Telecinco HD و Cuatro HD و Disney Canal SD والبارامونت هادي ديال الافلام SD وال DM Max SD وال Gol SD وال Antena HD وال Antena SD و La Sexta SD وال HD، Neox هادي SD وال Nova SD. التردد الثاني 12631 30000 فيه la 1 و la A و la 2، وكاينه ال 24 وكاين ال Canal وكاين la A HD و la 2 HD، وكاين Canal وكاين TDP وكاين DTP ال HD. هادو كاملين غتلقاهم في الصيغة ديال ال SD وال HD. كاين بطبيعة الحال DX وكاين TIN وكاين الميجا وكاين Tres وكاين ال Energy وكاين البونك ديال الدراري الصغار. التردد الثالث 12 671 30000 فيه عاوتاني Telecinco، ال Cuatro، ال Definity. يعني وزايده بداك la A1 ولا A2 ال 24 والكالان، وزايده بال B MAD ديال مدريد، وكاين ال A3 série ديال المسلسلات، وكاين ريال مدريد بال HD. التردد الرابع بطبيعة الحال 11342، فيه ال Canal، فيه la A7 ولا TV3 هذه معروفه، و TVG وهاد la 7 هذه، وفيه كناريا ال HD. la كناريا هي الجزر ديال الكناري. ملاحظه: القنوات تشتغل على الاجهزة الحاملة التقنية ديال ال multistream والجيل الثالث وال 3G، يعني تقدر تخدم لك بال 3G. غادي تقولوا لي واش الاجهزة كاملة كتقبطها؟ راه ماشي الاجهزة كاملة كتقبطها، فقط بعض الاجهزة اللي كتقبطها. ال Vision هذا علاش قدمت؟ فكما قلت لكم ذاك النهار، ما كنحاولش انني نقدم موضوع غير هكاك. فهذا علاش نشرته او علاش شهرته؟ لان دايرين فيه serveur خاص مسمينو ال VCAM، وهذا ال VCAM هذا خاص فقط بهاد القنوات هادو. الناس اللي كيبغيو القنوات، العشاق ديال القنوات الاسبانية والتعليق الاسباني، كاين مع مثلا بحال الناس ديال الشمال، الناظور، تطوان، طنجه والحسيمه، فهادو من العشاق ديال القنوات الاسبانيه، كنظن غادي يهمهم هذا الجهاز وغادي يقتنيوا هذا الجهاز. وراه جهاز رخيص وعطيت لكم الثمن ديالو. فقلت لكم الثمن ديالو كيتراوح ما بين 130 درهم، 140 درهم حتى 150 درهم بهذا ال serveur هذا. غير هو ما كيجيش ب clé wifi، خذ clé wifi، وكيدعم حتى اللعيبيتيكا ديال ال USB to LAN هذه، فكيدعمها ال serveur. راني قلت لكم كيفاش انك تاكتيفي، فكتوقف على ميني، كتمشي l'expansion. فمني كتمشي l'expansion كدير الربعه ديال الستاوات، كيبان لك واحد الخانة لتحت. هذيك الخانة لتحت هي اللي فيها القنوات، هي اللي فيها ال serveur. كتدخل كتاكتيفي ال serveur. ال connexion تقدر تكونيكتا بال 3G او تكونيكتا بالويفي، وشوية ديال ال connexion اللي كيقبل، ماشي شي حاجة بزاف، وانت مستافد من هذه القنوات. كنظن القنوات راه معروفة عند كل شيء، الناس راه كتعرف هذه القنوات وراكم عارفين شنو كتنقل Telecinco. فمثلا بحال كاس اسبانيا راه كتنقلو، ال Cuatro شي مرات كذلك، Definity مختصة لا هي ولا ديزني في الافلام، كذلك هاد بارامونت هادي، وجول. الجول كتنقل مجموعه ديال يعني الدوريات. كاين Antena كذلك مرة مره، كاين حتى La Sexta كتنقل شي مرات بعض المقابلات، La ولا Two هادو الا كانت شي مقابلات ديال المنتخب الاسباني كتنقلوا. هذه خاصة ب les Canal. ما عرفتش الناس الشمال راه عارفين هاد القناة شنو كتقبط. وبطبيعة الحال كاين قنوات ديال الافلام وكاين قنوات ديال الوثائقيين، كاين بعض القنوات الوثائقيه، وكاين قناة ريال مدريد، العشاق ديال ريال مدريد، وكاين بعض القنوات الاخرى. هذه ما عرفتهاش، ما نكذبش عليكم، هاد la A7 وهاد TV3 ما عرفتش، ولكن الناس اللي في الناظور خلاص هذه معروفة ديال الجزر الكناري. كما قلت لكم، الناس اللي في الناظور، الناس اللي في الحسيمه وتطوان وطنجه هما اللي غادي يعرفونا بهاد القنوات. تبارك الله عليكم، وسمحوا لنا الا طولنا في الموضوع. تبارك الله عليكم.